السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله انا كنت عند اختي ولقيتها عندي يعني دايره واحد الوصفه اللي كتليق الكحه والبرد يعني كديريها للوليدات الصغار والكبار، يعني اللي فيها الثومه وفيها شريحه كحله كما كتشوفوا. هانتوما الثومه راه عندي واحد الكميه شويه كثيره مع الشريحه الكحوليه، كنقول الشريحه الكحوليه. المهم هي لقيتهم مرقدينها قديم، يعني من شحال هادي، يعني كتبقى عندك واحد المده طويله. هانتوما ديال مرقدينها هما يعني راه جايه العام، يعني ما كتمشي ما كتجي مع الكحه، يعني ما كتمشي ما كتجي مع الكحه. هانتوما قلت ملي جيت قلت نشاركها مع البنات. قالت لي اختي ونوضي راه كاينه الشريحه وكاينه الثومه، وجدي هذه الوصفه وديها معاك ديريها لوليداتك. قلت علاش ما نشاركهاش كاع مع البنات، كاع اللي عندهم وليدات صغار ولا الكبار ولا الكل شيء كتليق. هانتوما هذه راه قديمه ويعني الفوائد ديالها زوينين. دابا انا عندي هنا واحد القرعه غنوريكم كيفاش كترقد، يعني شي حاجه بسيطه وسهله بزاف ولكن الفوائد ديالها كتار. هانت دابا الشريحه رانا نقيتها وقسمتها على جوج، وغادي نوضعها دابا في القرعه ديالي ونزيد عليها الثومه، يعني ماشي شي حاجه كثيره، الثومه والشريحه صافي. كما كتشوفوا كندير شويه من الشريحه وشويه من الثومه باش يجيني داكشي مساجم مع بعضياتو. لا ما غنبقاو يعني ما نبقاو نخلطوا لا شي حاجه، يعني شي حاجه اللي بسيطه بزاف ولكن البنات صدقوني مفيده للكحه الوليدات الصغار ولا الكبار. يعني اللي واحد اللي جاتو الكحه يدير غير معلقه صغيره تدفيها واحد شويه تسخنيها وتشربيها للوليدات الصغار ولا الكبار، يعني كتبقى عندك مده طويله. هانتوما كما كتشوفوا راني درت الشريحه ديالي في القرعه ودرت عليها الثومه، ودابا ان شاء الله غادي سميتو عليه غادي نكب عليها زيت العود. هانتوما غادي نعمر عليها انا هزيت على البيدو وكبيت. المهم نعمر عليها بالزيت، يعني ما كايناش شي حاجه من غير الثومه والشريحه صافي. المهم هانتوما كبيت عليها الزيت صافي وغادي كتسديها وكتحتفظيها. نتوما كما كتشوفوا يعني كتكون الزيت فايت يعني عامر على الشريحه وعلى الثومه صافي، كتسديه عليها كما كتشوفوا. يعني راه ما نقولش لكم على هذه الوصفه، يعني راه بختي لا وليدات بنتها لا كل شيء، هذه هي الوصفه اللي عندهم معتمده، يعني ما كتخطاهمش من الدار، يعني دائما كاينه عندهم دائما. وهذا الشيء اللي كاين البنات دابا هذه كنرقدوها تبقى عندكم العام وكثر. هذه جربوها على حسابي انا، على حسابي جربوا هذه الوصفه، ويعني تبقى عندكم بحال دابا. يعني راه بدا الحال كيسخن ولكن راه ديريها وتخليها يعني حتى العام الجاي ان شاء الله الا بقى العمر والوليدات وكل شيء، يعني ما تندميش عليها. يعني غادي ترقديها وتنسايها، ديرها في واحد البلاصه بارده، يعني ما فيها تكون حداها لا سخونيه لا حتى شي حاجه، وتخليها ما غاديش يعني ما كتخسر ما والو. ما تقولي زعما راه غتخسر الشريحه ولا غتخسر الثومه ولا شي حاجه. تهزها معلقه بحال هكا صغيره كتسخنيها وكيشربها لا الكبار ولا الصغار. نبقى نقولها لكم عاوتاني راه لا الكبار لا الصغار، يعني راه مفيده بزاف البنات. وهذا الشيء اللي كاين. المهم انا تشاركت معكم هذه الوصفه حقاش عجباتني، قلت نتشاركها مع البنات لحقاش الحاجه اللي كتعجبني وكتجيني يعني مفيده، علاش ما نتشاركوهاش مع بعضياتنا نفيدوا بعضياتنا، علاش لا. والمهم البنات هذه جربوها وما تنسوناش بالاشتراك، ومع السلامه والى فيديو قادم ان شاء الله.